السلام عليكم، فيديو جديد وضع جديد. اليوم غنهضر لكم على واحد السيرو كان قديم شحال هادي سنين، والمفعول ديالو قوي جدا، ولكن مع الاسف دابا ما خرجوا سيروات اخرين اللي كيكونوا مواد طبيعيه اللي كيكون فيهم كي قلنا اوكاليبسيس، العسل، يعني الزعتر، المواد الطبيعيه بزاف. ما بقاوش هاد السيرو كيخرجوا. وهاد السيرو اللي غنوري لكم اليوم كاينين ديال الدراري الصغار وكاينين ديال الناس الكبار، يعني كاين ديال الاطفال وكاين ديال الكبار. كنهضر لكم هكا باش كلشي يفهم. هاد السيرو زوين بزاف، الثمن ديالو حتى هو رخيص بالنسبه للاطفال. بلاتي نقولوا بعدا السميه ديالو هو الاول. هذا سميتو بونكاتيول. ها شتي بونكاتيول، هذا زوين بزاف. الدراري اللي عندهم الكحبه وكيكون الصدر ديالهم عامر، هذا كنقولوا ليه في الويديفيو. يعني في الويديفيو اشنو هو؟ في الويديفيو انها كنخرجوا كيرطب لنا الصدر ديالنا وكيخرجوا لينا، يعني كيخرج ديك الكراش. لي سيرو اقل من عامين الدراري ما كنبغيوش نعطيوه لهم. علاش؟ لان الدراري ما كيعرفوش يكراشيو، وبالتالي ديك الكراشاج كتبقى لهم في الصدر ديالهم وكيتخنقوا. مازال الا كانوا كيردوا راه كيردوا ديك الكراش اللي كتكون عامره الصدر. ولا ما ردوهاش راه كيخصهم يمشيو عند صحاب الكيني باش كيدير لهم بحال داك العود هكا وكيردوا باش يسخوا لهم البرونش ديالو وباش يتنفس. هادشي علاش انا الدراري اقل من عامين ما كنبغيوش نعطيهم السيرو نهائيا. هذا بما يخص الدراري الصغار. وهذا كي قلت لكم راه كيصلح الكحبه اذا كانت خايبه، يعني اذا كان مشكل في الريه، الكحبه اذا كانت عامره، وحتى التهاب ديال الحلق حتى هو راه كيصلح ليهم. هذا كنعطيوه ابتداء من عامين، كنعطيوه معلقه صغيره 3 المرات في النهار مع شرب الماء. اوكي. السيرو ديال الناس الكبار حتى هو بونكاتيول، او غندير لكم هنا باش تشوفوه مزيان. هذا ديال الناس الكبار حتى هو كيرطب لنا الحلق ديالنا وكيخرج ديك الكراشات، ولكن دابا كي كنقول لكم شربوا الماء مزيان. هذا حتى هو كناخذوه 3 المرات في النهار، الصباح مع 12 وفي الليل، وحتى كنبغيو نجيو نعسو وكنشربوا معاه واحد المعلقه. الا كانت عندنا ديك الكحبه خطيره، يعني كحبه مستمره بزاف وما يمكنش لنا غير السيرو، كنعاونوا بلونتيبيوتيك، يعني كنعطيو زيتروماكس ولا كنعطيو بلاتي غنجيب لكم. يا اما كنعطيو هاد ازيميسين، او كنعطيو ازيكس، او كنعطيو اموكسيل اوغمونتا حتى هو راه مزيان. اوغمونتا حتى هو افيكاس. هذا غير هو داير شويه ثمن، ولكن واخا قلت لكم اوغمونتا طلبوا الجينيريك ديالو، راه كاين اللي رخيص عليه. يعني دائما اي دواء جاكم غالي قولوا للصيدلي ولا الصيدليه ديالكم بانها تعطيكم الجينيريك ديالو، كيكون شويه رخيص. يعني كي قلنا اذا كانت كحبه يعني كثيره بزاف وما يمكنش داك السيروب بوحدو، راه كنعاونوا بالانتيبيوتيك. وكاين الناس اللي كتكون عندهم ديك الكحبه اللي مرافقه بالحساسيه او بالضيقه، راه كنزيدوا معها الكورتيزون. يعني الكورتيزون مع هذا وهذا راه كيعطي واحد الفعاليه كبيره. نتمنى لا فيديو يفيدكم كالعاده. الى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله، مع السلامه.